Bonjour، نهاركم مبروك. اوه، غلطت في الطريق. كيفاش نولي؟ Bonjour، نهاركم مبروك. اوه، غلطت في الطريق. كيفاش نولي؟ على بالكم tellement اليوم عندي une journée chargée، راني معروضة في ثلاث بلايص وكاع عزاز عليا، جو ما كاش كامل كيفاش نردهم. ونط بكري، صباح بكري، ça fait longtemps ما نط بكري. ديت ماما ال jardin des soins. D'ailleurs في jardin des soins باش نقول لكم بلي راهم دايرين formation، راهم دايرين formation يفورميو les pros، الناس اللي عندهم les machines par exemple professionnels، اللي راهم حابين يحلوا les instituts de beauté، الناس اللي راهم حابين يتخصصوا في اللازير، في كلش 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 كلش. نحط لكم numéro التليفون تاعهم، عيطوا لهم سقسوهم. الناس راهم حابين يديروا formation في الماكياج، في la coiffure، في كل حاجة. غدوه ان شاء الله ما حين يديروها بال dimanche، oui dimanche. على بالكم jamais صرات لي في نهار واحد عرضوني ثلاث عرضات وبين ثلاثة ما كاش كيفاش نقولهم ما نجيش. موالفه وين نقدر ما نروحش ما نروحش، نزارتي كما يقولوا. Mais اليوم j'étais obligée نروح لهم بين ثلاثة، وبين ثلاثة في l'après-midi في وقت واحد، يعني قسمت روحي، لازم نقسم روحي. جات ساره، non ماشي هي. العرضة الاولى c'est bon نحيتها من طريق، c'est bon. دوك مازال ال deuxième. الاولى حنان، حنان spa douceur، اللي نقول لها ان شاء الله تتربى في عزك. C'était سابع في دنيا بارك، نقول لها ان شاء الله تتربى في عزك وتتربى على الدين والطاعة ويطول عمرك وعمر باباها باش تشوفوها ان شاء الله عروسه كي اليوم. فرحت لها بزاف بزاف من قلبي. وال deuxième امين ميموني اللي وليدو طهرو، ونقولوا ان شاء الله بالبركة عليه، ان شاء الله العقوبة للزواج وتفرحوا به كي اليوم نشوفوا عريس ان شاء الله. Donc c'est des personnes chères، ما نقدرش.